والفرح وشهر العسل. امال انتوا هتعملوا ايه ان شاء الله؟ هنديكوا الجوهره. انا لا بس انا بصراحه يعني يا جماعه شايفه ان كل ده كتير قوي على لذيذ. لا وكمان انا بصراحه لازم اطمن، الجوهره اللي هديها لكم دي هتصونوها ازاي؟ طب بص يا حاجه ابو جوهره، هو انت بتعملي ايه؟ بصور ستوريز عشان تكتب عليها اي سيد يس وواحده فاوفه وباكبوني. معلش هاخد منك باكبوني النهارده بس. ماشي. اقفلي الزفت ده وما تنزليش حاجه على النت. هو مين اللي قال يس ولا زفت على دماغك اصلا؟ طب اهدى طيب بابي ومامي، انا اصلا ما كنتش هنزل حاجه عشان ما نتحسدش، وبعدين يعني وفيها ايه؟ وفيها ايه لما افرح شويه؟ انتوا جايين تكسروا بخاطر البنت ولا ايه؟ هو هيبقى في الشركه وهنا؟ اهدي بس يا عروسه لحد ما نتفق الاول. المهم يا حاج، نعم. يا دير ايه ده؟ الصوت ده مش غريب عليا. ده صوت هادي. ايوه فعلا ده صوت هادي. يا دير يا دير انت فين؟ لو ما ردتيش عليا هزعق واصحي الناس كلها. ساعات الواحد بيبقى بيعمل حاجة ويلاقي نفسه بيعمل حاجة تانية. هدير انا مش وحش قوي، انا وحش قوي قوي قوي. يا دير انت فين؟ ايه ده؟ لو ما ردتيش عليا انا هزعق واصحي الناس كلها. ممكن تسمعيني؟ هو ده يا بنت اللي بيحبك؟ بيحبني ايه؟ ده ليفل اعلى بكتير، ده متيم بيا. انت بتعمل ايه يا اهبل انت؟ اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية بتبدأ من 149 جنيه و99 قرش.